راه السي عبد الكريم بونمر عارفني انا ضد الاجانب وكشويه متعصبه لبلادي، لكن تونس بالنسبة لي ما كنشوفهاش انها دولة غريبه، ما كنحسبهاش مع دول مع المشارقه. انا عندي حساسية شوية من المشارقه، فبالنسبه لي تونس ما كنشوفهاش من المشارقه، كنشوفها دولة كنتقاسموا معها بزاف ديال الامور، وهي يمكن اللي نقدر. احنا من سطرنا تاريخ المنطقه، الاخت نرجس، تونس والمغرب هم من سطروا تاريخ المنطقه. اكيد عندنا امور مشتركه، نختلف في بعض النقاط لكن كاين بزاف ديال الامور مشتركه. التشابه بيناتنا هو في الترابي، هو اننا عندنا جذور وعندنا جدودنا اللي خلاو لنا تاريخ كنحشموا عليه. يعني حنا ما غنخرجوش نسبوا في الاعراض لان كنراعيو لتاريخ جدودنا ولتربيه عائلاتنا ولاصولنا. اما اللي ما عندوش جذور فكيسب بكل اريحية وما كيهموش ويطعن في الاعراض. انا لحد الان راه باقا كنتردد واش نهضر على هاد الظاهرة ولا لا، ديال الفيديوهات ديال les micro-trottoirs ملي كنشوف.